هذا يعمل على نظافة الباطن. انظر إلى هاي العتلة، أشر عليها العتلة، هتبين عندك، مطول عندك، فتحت. إذا خليناه ما يأكل ما يقبل يشتغل. هذا على الضغط الواطي على الصفحة على ايدي اليمين. هاي الشمعات كلها تشتغل. إذا حركنا هاي بالعكس راح تطفي الشمعات كلها. بهالصفحة راح تحترق الشمعات كلها. هذا درجة هذا حار، هذا دافي، هذا حار، وهذا دافي. درجة الغاز، خلصوا الغاز ديواني. هذا سد الماي وطفي السخان، تفتح الماي يبدأ بالعمل.